السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله رايحين نحضروا مع بعض وصفة ميلفاي. رايحين نحضروه بالعجينة نصف مورقة، لكن رايحين نفتحوه بطريقة سحرية. يعني راح نفتح العجين ونطويه مرة واحدة والنتيجة راح تكون مبهرة. نتمنى إن شاء الله الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. أما فيما يخص المقادير راح نحتاج 625 غرام من الفرينة أو الدقيق الأبيض اللي هي 5 أكواب. عندنا ايضا 310 غرامات من مارغرين التوريق. دائما مارغرين التوريق الكميه تاعها تكون نصف الكميه تاع الفرينه. نحتاج ايضا 12 غرام من الملح، 20 غرام من الزيت، وراح نحتاج ايضا الماء للعجن. نجوز الان نشوفوا طريقه التحضير. راح نبدا بسم الله في طريقه التحضير. في الاول راح نغربل الكميه تاع الفرينه. هنا عندي كوب والكميه هذه 4 أكواب. راح نضيف كميه الملح ونضيف ايضا الزيت. راح نعاود نرمل شويه فقط الزيت مع الفرينه. راح نضيف الان الكميه تاع المارغرين. يعني دائما كما قلت لكم الكميه تاع المارغرين تكون النصف تاع الكميه تاع الفرينه. ولاحظوا ايضا القوام تاعها كيف لازم يكون، يعني ما يكونش طري بزاف وايضا ما يكونش متماسك. اذا كان القوام متماسك عاودوا خدموها بيدكم مرتين ولا ثلاثه ولا بالحلال فقط، يعني فتحوها وعاودوا طووها حتى يرجع القوام تاعها مناسب. من بعد نقسمها مربعات ولا فقط بالسكرفاج. راح نفتح كامل الزبده نتاعنا او المارغرين. راح نبدا الان نرمل في الفرينه مع المارغرين هكذا، ونبقى نرمل فيهم فقط بالاصابع. يعني لاحظوا الطريقه اللي نرملوا بها العجين، يعني لازم يبقاو القطع تاع المارغرين ظاهره في العجينه. لاحظوا الشكل تاع الخليط كيف لازم يكون، يعني تلقاو القطع تاع الزبده ظاهره في العجين هكذا. كي نوصلوا لهذه المرحله نعمل حفره في الوسط ونبدا نضيف الماء بالتدريج. لكن العجينه تاعنا ما راحش نعجنها، بمجرد اننا نتحصل على عجينه نتوقف. كل مره نضيف كميه قليله فقط من الماء بان نتحكموا في القوام. هنا راني استعملت كوب هكذا، هذا القدر راح يكون كافي. الان راح نجمع فقط العجين، يعني غير تنجمع العجينه نتوقفوا باه نبقاو محافظين على القطع تاع المارغرين في العجين. يعني لاحظوا القطع تاع المارغرين كيفاه تكون في العجين. الان نقدر نفتح العجينه ونخدم بها مباشره، لكن باه تمد لنا نتيجه احسن من المستحسن اني نعاود نغلفها وراح نخليها في الثلاجه ترتاح حوالي نصف ساعه حتى تعاود تتماسك المارغرين مع العجين. هنا العجين تاعنا راه ارتاح، يعني لاحظوا الشكل تاعو كيفاه يكون لداخل. راح نعمل رشه من الفرينه وراح نبدا نفتح في العجين على شكل مستطيل. هذا القدر هكذا راهو كافي. الان واش راح نعمل؟ راح نحكم مقطعه وراح نقص في الاول الشريط بهذا الشكل، وراح نطوي هذه الكميه على 3، يعني راح نعمل تور سامبل هكذا. هنا رانا طويناه على 3، يعني هذا 1. نعاود نرفعو لهنا ونزيد نقص العجين. كي تلقاو العجين قصير نعاود نطولوه شويه فقط هكذا. هذا 2. نعاود نرفعو ونطويه بهذا الشكل ونزيد هذا رقم 3. نعاود نرفع العجين، اذا لقيته صغير نعاود نطول فيه شويه. نعاود نطويه الان، هذا رقم 3. نعاود نزيد نطويه الان. يعني هذه الدوره الرابعه. نعاود فقط نرد هذا الزائد للداخل ونطوها اخر مره هكذا.
يعني بهذه الطريقة رانا حضرنا 5 دورات بسيطة اللي هما لي تور سامبل، يعني خدمنا 5 في وقت واحد وربحنا أيضا الوقت. الآن واش راح نعمل؟ راح نخليه جانبا يرتاح حوالي 15 دقيقة أو نصف ساعة، يعني فقط باه يساعدني كي نكون نفتح في العجين. هنا العجينة تاعنا راهي ارتاحت وأنا خليتها ارتاحت في الثلاجة. نعاود نعمل رشة من الفرينة ونبدأ نفتح في العجين. يعني لاحظوا الطريقة اللي تفتحوا بها في الأول. نبدأ فقط نضرب في العجين بهذا الشكل. هذه الكمية تاع العجين راح نخدم بها 3 صينيات اللي يكون العرض تاعهم 30 سنتيمتر على الطول 40 سنتيمتر. هنا راني مديت للعجين العرض تقريبا 30 سنتيمتر. الآن راح نخدم فقط على الطول. يعني دائما بين الفترة والثانية نجبد عندي العجين ونفتح باه ما تتعبوش كي تكونوا تحلوا في العجينة. يعني الطول تاع العجينه راح نفتحو 120 سنتيمتر، لانه الطول تاع الصينيه راهو 40 سنتيمتر. هذا القدر هكذا راهو كافي. راني فتحت العجين الطول تاعو 120 سنتيمتر لانه عندي 3 صينيات. راح نحكم الان صينيه ونحطوها على العجين هكذا ونقسم اول وحده. نحكم الان فرشيطه ونبدا نثقب في العجين. واللي عنده هذه الوسيله اللي هي بيك بات، يعني اللي نثقبوا بها العجين، كاين فيهم على البلاستيك او الخشب. انا عندي هذا الموديل القديم. نبدا فقط نثقب في العجين بهذه الطريقه. ونحطها مباشره في الصينيه وننزع الزائد تاع العجين. يعني لاحظوا السمك تاع العجين كيف لازم يكون رقيق. يعني العجين تاعكم ما لازمش يكون خشن. وراح ندخل الصينيه مباشره للفرن اللي يكون مسخن مسبقا على درجه حراره تكون ما بين 160 و 170 درجه. لازم درجه حراره الفرن تكون هادئه، ما تكونش سخونه بزاف. راح تدي لكم الوقت ما بين 25 الى 30 دقيقه. لازم تخلوها تدي اللون الذهبي باه تكون فيها قرمشه في الوسط. بالنسبه للورقه كي تدخلوها للفرن كاين اللي تتعوج لهم الداخل في الفرن وممكن تتعوج لي انا ثاني، لكن بالنسبه لي ماهوش مشكل. يعني عادي كي نبداو يعني نخدموا فيها راح نديركوا هذا المشكل. اذا حبيتوا الاوراق يبقاو على هذا الشكل بعد مرور 15 دقيقه في الفرن خرجوهم وزيدوا صينيه اخرى تكون ثقيله في الاعلى وعاودوا دخلوها الفرن وخلوها تكمل طيابها. بالنسبه للكريمه راح نحتاج 1 لتر من الحليب، وراح نضيف عليها نصف الكميه تاع السكر. هنا عندي 220 غرام من السكر اللي هي 10 ملاعق، يعني راح نحط 5 ملاعق سكر. هذه الملعقه الخامسه. في اناء راح نحط الكميه تاع البيض. هذه الحبه الاولى وهذه الثانيه. في هذه الوصفه اذا حبيتوها تكون اقتصاديه يعني تقدروا تتخلوا على البيض، لكن ما ننصحكمش انكم تتخلوا على الحليب، لانه كاين بزاف يقول لكم يعني تقدروا تعوضوا الحليب بالماء. هنا الوصفه ما توليش اقتصاديه، تولي وصفه مرضيه لانها تولي كامل السكر. لذلك لازم يكون عندنا البروتينات في الكريمه نتاعنا. راح نحط الان الكميه تاع السكر اللي بقات وراح نضربهم مع بعض. ونضيف الان الكميه تاع المايزينا اللي هي 120 غرام بالملعقه. عندنا 6 ملاعق يكونوا معمرين بهذا الشكل. ونعاود نحركهم كامل مع بعض. راح نضيف لها مباشره كميه من الحليب اللي يكون دافي، يعني باه نتاكد انه المايزينا فتحناها مليح. وغير نلقاو الحليب سخن وقريب يلحق لدرجه الغليان، هذاك الوقت راح نعاود نرد الخليط اللي كنا حضرناه هكذا. هكذا نبقى نحرك حتى نتحصل على القوام الكريمي. يعني لاحظوا القوام اللي لازم تحصلوا عليه. ونقلبها مباشره في اناء اخر. نغطوها بكيس بلاستيكي وراح نخلوها جانبا حتى تبرد. هنا الكريمه بعد ما بردت زاد ضربتها شويه فقط بالخلاط الكهربائي
وراح نضيف لها 10 غرامات من الفانيلا، وعندي ايضا 100 غرام من المارغرين اللي هي حوالي 2 ملاعق. ندير كميه في الاول ونعاود نخلطهم مع بعض. غير نلقاوها تخلطت مليح نضيف الملعقه الثانيه. لاحظوا القوام اللي راح تتحصلوا عليه. فيما يخص الكلاصاج او الفوندون راح نحضروه بوصفه بسيطه، يعني راح تكون فقط بالسكر الناعم والحليب كما تقدروا تشروا الجاهز. بالنسبه لكميه السكر اللي راح نحتاجها هنا عندنا 4 اكواب، وهذا الكوب الخامس. لازم السكر تاعكم يكون مغربل. وراح نبدا نضيف في الحليب بكميات قليله فقط. نزيد كميه ايضا من الحليب. لاحظوا القوام اللي لازم تحصلوا عليه، يعني القوام ما يكونش خفيف بزاف. الان راح ننزع كميه من الكلاصاج، هذا القدر هكذا راح يكون كافي. وراح نضيف ايضا كميه من الكاكاو البني، والكاكاو ايضا لازم تغربلوه. لاحظوا القوام كيف لازم يكون خفيف. راح نبدا بسم الله في طريقه التركيب، يعني لاحظوا الاوراق تاعكم كيف لازم يكونوا طيبين. راح نحط اول وحده وراح نحط عليها كميه من الكريمه، يعني هنا راح نعمل لهم كميه مليحه من الكريمه هكذا، ونعاود نمشيها كامل على السطح. راح نضيف الان الطبقه الثانيه، وراح نضيف الكميه تاع الكريمه اللي بقات، وبنفس الطريقه نعاود نمشيها كامل على الورقه. راح نضيف الان الورقه الثالثه، راح نقلبها بهذا الشكل. لكن لاحظوا يعني راهي تعوجت الورقه، لكن ما كاش مشكل، نحطوها في الاله. نعاود نحط عليها مباشره ورقه طهي، ونحطوا صينيه وراح نضغط في الاله هكذا. يعني بهذا الشكل الاوراق تاعنا كامل رايحين يتماسكوا. نعاود نحكم الان الكلاصاج تاعنا وراح نفرغوه كامل في الاله، ونحكم السباتول اللي نكونوا عملنا فيها شويه تاع الماء، يعني باه نقدر نتحكم فيه. هنا بقات لي كميه قليله راح نكملها. نعاود فقط ندور الصينيه تاعنا بهذا الشكل، يعني باه تساعدني في العمل. وراح نحكم الكلاصاج اللي كنا عملنا له كميه من الكاكاو، ونبدا نعمل في خطوط بهذا الشكل. من بعد نعاود ندور الصينيه بهذا الشكل، ونبدا نعمل في خطوط. يعني نعكس الاتجاه اللي عملنا فيه الخطوط في الاول. ودائما نعاود نمسح السكين اللي تكونوا تخدموا به، ولا اي وسيله تكون عندكم تخدموا بها. ونعاود فقط نطلع الخطوط. هكذا، يعني شوفوا ما شاء الله الشكل تاعها كيف يكون. وراح نخلي الصينيه جانبا حوالي 15 دقيقه الى نصف ساعه، يعني نخلي حتى ينشف الفوندون. من بعد راح ندخلها للمجمد ونخليها حوالي ساعتين ايضا حتى تتماسك جيدا الكريمه مع الطبقات. هنا بعد ما نخرجوها من المجمد، يعني لاحظوا كيفاش تكون كامل يابسه في الاطراف. راح نبدا الان ننزع في الاطراف. في الاول نعمل خط فقط، من بعد نبدا نقسم فيه. ودائما نعاود نمسح السكين بالماء اللي يكون سخون. يعني لاحظوا القوام تاع الكريمه كيف يكون متماسك لداخل. نعاود الان نقسمها في الوسط، ونزيد بنفس الطريقه نبدا نقسم في الحب.
هذه هي النتيجة النهائية لوصفة تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله الشكل النهائي اللي رايحين تتحصلوا عليه، يعني نفس الشكل اللي تلقاوه في المحلات، واكيد الذوق راح يكون احلى مع الاوراق اللي راح تكون خفيفة وتكون ايضا فيها قرمشة، بطريقة تحضير اللي كانت جد بسيطة ويقدر اي واحد يحضر الوصفة تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، ونتمنى ايضا انكم تجربوها، والى الملتقى في وصفه اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.